زواج سعيد، وادعي لك ان شاء الله بالبنين، لان من ناحية الرفاه شو تريد من ربك بعد؟ ما شاء الله. شنو؟ منو؟ ها؟ ايش قال؟ ما سمعته. منو حسام؟ وين ذني النسوان؟ اريدهن، انا اريدهن. مشروع يخبل هذا، شبابنا خطيه تحولوا جنس ثالث من وراء الحرمان. هاي اجتهم النسوان للحلق.